السلام عليكم زبائننا الكرام، مثل ما عودناكم على كل شيء جديد ومميز بعبايات كاكيم من حمود الايطالي. عندنا اليوم جنط وقرطاسيه، نوعيات كلش حلوة. إي ما تقول ايش بيك، جاي اصور بالقرطاسيه. حبيبي عوف القرطاسيه، رحمه على والديك، عالم. ليش باز اعوفه؟ ليش؟ خلي العالم تعال قلبي. يشترون. تعال تعال بس تعال، باع الكلينس، شوف العباية. كاك مصطفى، روح هنا بلا زحمة عليك. شوف شوف الجمال، شوف، شوف الديكور. مشرش ها. شوف متشرش ابو بيش، شوف دمر التيك توك هذا متشرش. شوف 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 شوف، ما شاء الله ما شاء الله، كل الشغل كاك مصطفى. يا هذا وين خليجي. نظامه؟ حبيبي مو قلت لك كاك مصطفى كافي، هاي وين الضمة وين الضمة، انت ترى أيوة. تضوزني ها. المشتري حبي يطلع أنا شغلات ما حلوة. ما اضم كاك مصطفى، شوف. ما شاء الله تبارك بس الله. شوف جمال، بس شوف الديكور، بس شوف شوف والله. طبعا قطعه ولا غلطه. ماكو غلطه، انا ما عفواً. اجيب شيء غلطه بيه. شكو شيء حلو مميز دائما تلقونه. درجه يك درجه يك درجه بير درجه. عنواننا وين حبيبي؟ واحد حبيبي كركوك راجس، اول ما تطب اول محل تجي تاخذ هذا. يلا ان شاء الله.